مقرود مقرود. هذه الساعة كاع مش راهي باهي تخدم، تقول راهي خاسرة وما نعرف. هذا شكون راهي يهد في الباب؟ بان يا لطيف، حلوة في النار. منين نحط ال plat تاع الفطور يجي هنا. طيطيو روح روح قولوا قال لك با مش راني هنا، روح. صامت هذا صامت. مقرود. استغفر الله يا ربي. التربية غير تيتيو تيتيو جيب تيتيو زكي الماء تيتيو روح قولوا تيتيو روح تشري، يا غير تيتيو ولا. شتا قلت؟ شتا قلت؟ عاود شو عاود. ما قلت والو. بالسياسة بالسياسة على الباب. حوتي انا عمي عقاد، علاه راك تهد في الباب واخا مقايلين؟ هذه في الساعة انت باك وين راه؟ با قال لي قول له مش راني هنا. شا قال لك؟ قال لي قول له مش راني هنايا، هذاك صامت وغي تاع كرشو ويجي في وقت الفطور. روح عيط له، روح عيط له، روح. حوتي انا والله لا عنده صحبه، انت صامت. قال لك يا ودي ولي يا عمي عقاد ولي، بالك وحده راهي مراة ولا ما تحشمش انت. يا كي داير تعل مخودد تغدد انت يا حوتي انا. انا مسحق وعيط له وز. يا قال لي قول له مش راني هنا، بغيت خرجني انا من شعوري عمي قادر. تما راه هنا، قال لك مش راه هنا. واه عمي قادر مش عطيناكم امو على ما تغسل العباية راك مخنز. واخا شحال نهضر مع باك واخا. يا ودي ما حوتي انا شحال صامت عمي قادر، قال لك با مش راني هنا، دير النيف ودير طبق نبك ما تبقاش تعل فيا، راني مقيل وسوسو راهي نافسه. ايا طير علينا شحال صامت. حي تيتي وفضحني وكشفني. وي، روح لولدك المقران، روح لولدك. وقال لك مش راه هنا، مش راه هنا، ايوا راه هنا بالسيف. احشم على روحك وانت تطبق نبك مقبلنا هنا. ياه كي ديك البيضة اللي حيستها البيضة. سراك المقران صح. يا وقال لك روح روح، انت لا جاي كيما هكا غرقه وما تحشم. حاولتي انا تقول طائر اللقلق. ياه والله يا الدنيا لا كارثة، عمي قادر رخيص وما يحشمش وبا كبير وكذاب، وانا جاي هكا نقول كل شيء. تدير ساعة تبي قرعه ما شنو تجيب لي. والله ما تطيح لك، هيا طيح.